خايب مصطفى، وليدي، تأخرت عن الامتحان، قوم. ولك مو احكي وياك، قوم. نايم، رايح بسابع نومه. ولك قوم. ايش بيك؟ ما ادري ايش بيك، بس انت يلا قوم قوم، يلا ما ادري، وغسل وروح مدرستك. يلا جاي وراك جاي. الحمد لله والشكر، الاسئلة سهله. بويا ابشرك، الاسئلة طلعت سهله، مي مي، وكلها جاوبت عليها، ما خليت سؤال. حتى كاتبين اترك سؤال، قلت لهم لا عيب، شو اترك سؤال؟ يوم اجاوب عليه كله. بويا اليوم هم الامتحان كله سهل، وانا كلهم جاوبت عليهم. ابشرك بويا، راح اخليك تفتخر بي، اليوم همي كلهم جاوبت عليهم، ما خليت لك سؤال ما جاوبت عليه. حتى المدير قال اهلك هم يفتخرون بيك، قلت لهم شلون؟ قلت لهم انا اصلا رافع راس اهلي. قالوا شو؟ قلت لهم علق التلفزيون بالحائط. بويا بابا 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 بويا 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 بابا، اليوم جاوبت على الاسئلة كذا، وحتى جاني سؤال قالوا هل الاسد من الحيوانات الاليفة؟ قلت لهم طبعا. بويا بويا بويا، اليوم جاوبت على علوم. بويا جاني سؤال كل السهل، قال لي كيف يحدث المطر؟ قلت له سهل، عندما تدور الكره الارضية وتدور فتعرق فتصب الماء علينا. شلوني؟ هاي انت قاعد على التلفزيون صار ساعة صاير عليك، جماعتك استلموا شهايدهم وانت هنا قاعد مو؟ قوم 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 بدل روح جيب نتيجتك، وين الله تطلع راسب بواحد، انا ركب الله على الله على الموتوسون ذيك خليها تلعب على ظهرك، يمنى يسمى يا اخو بسطني تنك ما ساعد، تسع وجاتني جاوبت اليوم انا على اسئلة، اليوم ايش فيك؟ قوم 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 رجل جيب شهادة وانا انتظرك. اذا طلعت راسي بموتك تموت، تطلع ناجح اجيب لك باكسي، خوش؟ يلا روح. جاك الموت يا تارك الصلاة. على اسمك. يا رب ان شاء الله ناجح، ان شاء الله ناجح، اليوم ما بيها مشاكل. يلا استاذ سمعني. الاسم الاول ايه محمد علي. إيه؟ ناجح. بخيت. الاسم الثاني ايه كرار حيدر. حقوق. راسب. اخ طيح حسنت. كمل كمل استاذ. مقتدى مجيد. ايه ناجح. ايوه. بخيت. مصطفى ستار. ايه وين مصطفى ستار؟ استاذ طالع ب7 راسب. اخذ الشهادة. 7. اخذ الشهادة. 7. راسب. هاي شهادة؟ طالع ب7. وينك ما درسوك؟ استاذ انا ناجح، ما كلها محمر، عندي 2 هنا 5. يعني ناجح بس بالاخلاقيه والزراعة. يا ابويا ب7 دروس ليش هيجي؟ لو كل ما زين ابوي قال مجاوب اقول له مجاوب، الشهادة مخلصين الحمرة عليها. تعال تعال 7. والله تعال تعال الشهادة، والله خل نشوف دعواتك. 7. ولك ما ادري اركض وراك، ما ادري ورا العيشة، اركض ورا النفط. احسن شيء خلينا نقول حمسك حمس. ولك ضيع التعب كل هذا بسيط انا عنك. ابويا تقول مو يتكرك ما صمون.